فأنا النهاردة بربي بني آدم إن هو يبقى عنده مهارات قوية جدا جدا تفيده بكرة، لأن محدش فينا عارف بكرة. يعني زي ما كنت بحكي لحضرتك كده، تيم وورك ما كانش قوي في النسيج بتاع فكرنا. فكرة أنا دي مشكلة. المشكلة إن أنت تبني الشغل على التيم وورك، ودي أزمة. حتى الشركات طول الوقت بتحاول تشتغل على البيئة العمل إنها تبقى كده عشان تنجح. فكل مهارات بتاعت حل المشاكل والتواصل والاستماع الجيد والتطوير المستمر، كل دول أساسيين بالذات في اللي بيشتغل في شركات دولية بتتعامل مع دول في العالم كله. وده جزء منه إنك وانت بتختار الموظفين لازم يبقى عندهم اتخاذ القرار، لكن هو بيطور نفسه في المجالات. يعني الوظائف اللي كانت موجودة النهاردة مش هي الوظائف اللي موجودة بعد 5 سنين حتى. فكرة ان هو بيحل مشاكل، لان انت لو انا عندي المهارة بتاعت حل المشاكل، انا اللي هقابله النهاردة في نفس اليوم ممكن بعد ساعتين اقابل مشكلة تانية وثالثة ورابعة. ففكرة انا بقى عندي هذه المهارة، وان انا فعلا حد يعتمد عليه لما تقول له انا عايزك تعمل القصة دي او الشغلانة دي ايا كانت هي بسيطة او كبيرة، يعرف يتصرف ويعملها صح. طبيعي هتقابله معوقات ومواقف مختلفة فيعرف يتحرك فيها مظبوط. وزي ما قلت ان هو يتعامل مع الفريق ان احنا فريق. ده مفهوم برضو يعني في مجتمعنا شوية غائب. يعني فكرة ان انا وانا شاطر وخلاص، لا خالص. هي الحياة مفيش نجاح من غير فريق. فابقى انا داخل بالمفاهيم المظبوطة دي حاجة مهمة قوي واحنا بنعمل انترفيو او بنختار حد ان هو ينضم لفريق نهضة مصر. في حلقة من حلقاتنا اللي فاتت اتكلمنا ان واحد من اهم اهداف اي منظومة تعليمية انها تجهز الولاد لمستقبل ما نعرفش كتير عن تفاصيله ولا عن شكل الوظائف اللي ممكن تكون موجودة فيه. وعشان كده خبراء المناهج اللي بنوا منهج التعليم 2.0 كانوا حريصين جدا ان الولاد يمارسوا مهارات العمل من وهم لسه في المدرسة، عشان لما يتخرجوا يبقوا فعلا جاهزين لبكرة. انا لؤي عوني، وهتكلم معاكم النهاردة على مهارات العمل واهميتها، وازاي منهج التعليم 2.0 بيساعد ولادنا ان هم يكتسبوه. اكيد فاكرين من الحلقات اللي فاتت ان اطار مصر للمهارات الحياتية فيه 14 مهارة تحت 4 ابعاد تعلم. هنركز مع بعض على مهارات العمل تحت بعد التعلم لتعمل، وهنعرف في البداية مع بعض اهمية مهارات العمل لجيل بكرة. اعتقد ان مفيش خلاف ان الشهادة بتساعد ولادنا يلاقوا وظيفة، بس في نفس الوقت سوق العمل اتغير كتير عن زمان، ودلوقتي النجاح والاستمرار في أي وظيفة بقى بيتطلب من اللي بيشتغل إن هو يكون متمكن من مهاراته، والمهارات اللي بيكون محتاجها أصحاب العمل والشركات عشان خاطر شركاتهم تكبر أكتر وتنجح. وده بيتطلب من كل واحد بيشتغل إنه يقدر يوظف مهاراته بأفضل طريقة ممكنة، وفي نفس الوقت يقدر يواكب التغيرات السريعة اللي بتحصل في المكان اللي هو شغال فيه عشان يقدر يحافظ على وظيفته وكمان يتقدم فيها. النهاردة المؤسسات بتدور على الشخص الناجح اللي دايما يقدر يضيف المكان اللي هو شغال فيه، فبتدور على اللي يقدر يتعاون مع فريق عمل ودايما يسمع لهم ويقدر يناقش معاهم افكار جديده عشان يطوروا من اداء المكان اللي شغالين فيه، مش بس يعملوا المهمات المطلوبه منهم بشكل روتيني كل يوم. وكمان بتتمسك باللي يقدر يخطط وينفذ الخطط وياخد قرارات، لان ده اللي بيساعد المؤسسات انها تتطور بشكل اكبر واسرع. تجهيز جيل زي ده لازم يبدا من المدرسه، وعشان كده تعليم 2.0 مش بس بيركز على المعارف، لا كمان بيخلي التلاميذ يكتسبوا وينموا مهارات مختلفة واللي بتساعدهم ان هم يشتغلوا مجرد ما يخلصوا تعليمهم. فنلاقي ان التلميذ من ساعة ما بيدخل المدرسة وهو بيتعود يشتغل في مجموعات مع زمايله عشان ينفذوا أنشطة مختلفة ويناقشوا أفكار مناسبة لسنهم، ولما يكبر شوية تبتدي المهارات دي تتطور معاه، فيقدر يحلل معلومات ويحدد أهدافه وكمان يتخذ قرارات ويمارس مجموعة من المهارات القيادية لما يكون قائد لفريقه أحيانا، أو إنه يبقى عضو في فريق. ترى كل ده مش كتير على طفل في ابتدائي؟ كان ممكن ده يبقى كتير على طفل في ابتدائي لو كان لسه بيذاكر الكتاب من الجلد للجلد، بس اللي بيحصل دلوقتي إنه بيتعلم من خلال مواقف حقيقية، وده بيخليه لما يكبر ويبقى شاب ممارسته للمهارات دي تكون حاجة طبيعية، مش حاجة لسه محتاج يتدرب عليها من الأول. مدير شركة اجتمع بفرق التسويق وطلب منهم يعملوا حملة إعلانية لواحد من المنتجات عشان يوصلوا لأكبر عدد ممكن من العملاء في خلال شهر عن طريق الإنترنت. هنلاقي هنا إن كل الفرق معها نفس الأداء، وكمان الوقت ثابت، ومعيار النجاح إن هم يوصلوا لأكبر عدد ممكن من العملاء. وبعد شهر الشركة احتفلت
بالفريق اللي فاز واللي قدر يوصل ل 20,000 عميل. تفتكر ايه الحاجة اللي ساعدت الفريق انه ينجح في المهمة دي؟ لو بصينا هنلاقي ان مهام زي دي عشان تنجح لازم اعضاء الفريق يتناقشوا مع بعض وياخدوا قرارات ويتعاونوا مع بعض عشان يقدروا ينفذوا القرارات اللي خدوها. وبعد ما يخلصوا شغلهم لازم يعرضوا شغلهم بافضل طريقة ممكنة ويكون متخطط لها كويس. مدرس تانية ابتدائي قسم التلاميذ لمجموعات وطلب منهم يعملوا اطول سلسلة ورقية، وادى لكل مجموعة ورقتين ومقص ولزق وحسب لهم نص ساعة. هنلاقي هنا ان التلاميذ كان معهم نفس الادوات والوقت بتاعهم ثابت، ومعيار النجاح ان هم يعملوا اطول سلسلة ورقية. في نفس المرحلة العمرية دي التلاميذ بيطلب منهم ان هم يصمموا أداة لجمع الخضروات، وكمان بيطلب منهم ان هم يعرضوا الأداة دي لزمايلهم ويقنعوهم بالمميزات اللي فيها. نفس مهارات العرض والإقناع دي التلاميذ يقدروا يستخدموها في وظائف مستقبلية زي المحاماة أو وظائف المبيعات، أو حتى قدام لجان تحكيم مسابقات مختلفة. منتدى الاقتصادي العالمي نشر دراسة في أكتوبر 2020 بعنوان مستقبل المهن، وفي جزء من الدراسة دي أشار للوظائف اللي هنبقى محتاجينها أكتر من غيرها لحد 2025. ولما بصينا للمهارات اللي محتاجينها للوظائف دي لقينا إن هي نفس المهارات اللي موجودة في مناهجنا، وده بيطمنك إن إحنا ماشيين في الاتجاه اللي العالم كله ماشي فيه. في حلقتنا النهاردة شفنا مثالين من فرص كتير بتكون موجودة لأولادنا عشان ينموا مهارات التفاوض والتعاون والإنتاجية واتخاذ القرار، واللي موجودين تحت بعد تعلم لتعمل. أكيد طبعا بنرحب بكل أسئلتكم في التعليقات، وعلى وعد باللقاء في حلقة جديدة من حلقات جيل بكرة.